شكرا للزميل محمد خاتم، شكرا لضيوفه الكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. سيداتي نساتي سادتي، هذه أجمل تحية مني محدثكم فارس عوض، ويسرني بأن ألتقي مع حضراتكم من خلال هذه المباراة التي تجمع بين فريقي الأهلي والفتح ضمن مباريات بطولة دوري روشن في الجولة 22. إذا مشاهدينا متابعينا في كل مكان، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. قد يشاهد من لا يتابع الدوري هذا المنظر ويعتقد بأنها واحدة من قمم هذا الموسم وواحدة من مباريات الدوري الحاسمة. أخبروه بأنها ليست كذلك أبدا. أخبروه أيضا أن هذا الفريق خرج من الكأس ولن يلعب السوبر ولم يتأهل لدوري الأبطال، وعلى بعد 20 نقطة تقريبا من الصدارة، ونسبة فوزه بالدوري لا تتجاوز 5%، وليس لديهم يقين حتى بالفوز في هذه المباراة. أخبروه أيضا بأنهم قادمون من معاناة كبيرة لو مرت بغيرهم لما عادوا أبدا، وبسنوات غياب وتغيير إدارات ومراحل كبيرة من عدم الاستقرار. ثم ماذا؟ ما يقارب 50,000 تكاد الجوهرة أن تمتلئ